سلام البنات، نتمنى كلشي يكون على خير. اليوم غنتعلموا طريقه تقطاع السلام عليكم. سلام البنات، نتمنى كلشي يكون على خير. اليوم غنوريكم الطريقه كيفاش تقطعوا الفي ديال النصدوق. اول حاجه تنشدوا الضوفات بجوج وتنقادوا الكتاف مع الكتاف يتقادوا مزيان. دورة الارض تقاد مزيان باش نديرو نفس العبار، تجي نفس العبار اللي في الضوفه الاولى تجي في الضوفه الثانيه. تنقادو مزيان. انا ديجا كنت في بحر قطعتها وقلت علاش لا نستافدو بجوج جميع ونخدمو خدمه وحده جميع نستافدو مع بعضياتنا. نحط لكم هاد الفيديو هذا باش الاستفاده للجميع. تنقادو كما قلت لكم دورة ديال العنق مع بعضياتها هكا مزيان. الكتاف الدوره ديال الكتاف هكا كلشي تيتقاد مزيان. انا بالنسبه لهاد النصدوق غندير فيه تقريبا 40 سنتيم وغندير فيه بالنسبه للغراز تقريبا 28 غرزه. تنشدو العبار من الدوره ديال العنق من هنا غنقطعو 37. انا النصدوق بغيت يكون فيه 40 سنتيم، غنقطع 37 بهذيك الفي اللي غنصايبها غتكمل لي النصدوق فيه 40 سنتيم. تنشدو كما قلت لك الفي وتنقطعو هذا تنقادو نقطه تنديرو النقطه الاولى حد 37 ومن تنجيو نقطعو العبور. عندنا سنتيم الخياطه ما محسوبش زائد التقطيع اللي غنقطع. انا غندير 28 غرزه غتكون تقريبا فيها 4 سنتيم. غنقطع جوج غندير النقطه جوج بهاد الطريقه هذه وغنقطع مستقيم هكا نيشان، ما نقطعش عوج، غنقطع هكا مستقيم هكا. وهنا غنوريكم الطريقه كيفاش باش تجي الفي. تنديرو اللغلي عادي النبال عادي شحال ما قطعناه تنبلو هاد التقطيعه اللي قطعناها كامله غتخدم رامبه. نقادوها بطريقه مستقيمه بحال هكا، ما تجيش داخله ما تجيش خارجه باش النصدوق يجينا مقاد ويجي الموديل مقاد. من تلبسو الكليانه ما يجيهاش نصدوق عوج ولا ما يجيهاش بحال دابا الا دخلنا بزاف في التقطيعه وخدمنا خدمنا قل من القياس ديال التقطيعه غيجيها من هنا لهنا العبار ما غيجيهاش هو هذاك. شحال ما قطعنا شحال ما غنخدمو باش الاكثريه الناس تيتشكاو تيقولوك لا راها من تخدمات جاتها جاتها مزيره ولا جاتها واسعه. هذا هو المشكل اللي تيكون انك ما اللي قطعتي العبار اللي قطعتيه ما تتخدميش، اما تتخدميه زايد تجي السيده تيجيها من جهه ديال التركيز تيجيها زايد بزاف من الصدر جايز بزاف ولا تدخلي بزاف في الثوب وتديري نسبه ديال الغراس تتكون صغيره اللي منها اللي تيخلي السيده تيجيها من جهه الصدر هكا ولا التركيز تيجيها مزير وتتقولك لا ما درتيلاش نفس القياس. هذا هو المشكل اللي تيطيحوا فيه بزاف الاخوات. شحال ما قطعتي شحال ما خصك تخدمي. قطعتي 4 سنتيم خص 4 سنتيم ديال راندا كامله تخدم. قطعتي 2 سنتيم خصها تخدم 2 سنتيم باش تيبقاو المقاس هما هادوك ما تيجيوش لا ناقصين ولا زايدين. بنفس الطريقه كما قلت لكم تتجيو بطريقه مستقيمه هكا ما تدخلوا ما تخرجوا في هذا باش يجي النصدوق باين نيشان مقاد. وتتنبلوا عادي كيف الطريقه اللي تعرفوا جميع الاخوات هكا عادي. بحال هكا تتنبلوا حتى تتوصلوا للاخر ديال دورة العنق هكا. غير حاولوا بما امكن انكم ما تعوجوش الثوب هكا ما تدخلوش بزاف وما تخرجوش تجيو في خط مستقيم هكا كيف قلنا لكم كيف قلت لكم باش يجي نصدوق قاد نيشان. دابا نوريكم كيفاش تنديروا الفي باش تجي مقاده. الطريقه ديال الفي سهله ان شاء الله، نستافدوا جميع ونتعلموا جميع ان شاء الله يا ربي.
تشدو بهاد الطريقه هادي. نقرب لكم باش يبرا، وتنديرو بحال الطريقه ديال المثلث بحال هكا، وتنبلو عادي حتى تنقربو الراس ديال الجهه الثانيه، وتنقصو سنتيم ديال الخياطه. بالنسبه لهنا نقصو سنتيم ديال الخياطه على بزاف الاخوات. كاينه اللي غتخدم هنا 4 الغرزات، يعني خصها تنقص اكثر من سنتيم ديال الخياطه. يعني عندنا 4 الغرزات فيها سنتيم، يعني غتنقص سنتيم لكم نصطوب باش يبان لكم يعني كيفاش غيكون في الاخر. نفس الطريقه غنديرو الجهه الثانيه. غنشدو هكا حتى هي نفس العبار، شحال هذا نقادوه نفس العبار بحال هكا باش تبان لكم مزيان. حاولوا بما امكن شحال ما قطعتو شحال ما غطويو هذيك التقطيعه اللي قطعتو هذيك كامله غتكون خدمه، باش ما يجيش كما قلت لكم ما يجيش يعني الابار ناقص ولا زايد بالنسبه للابار اللي اتخذ الاول باش تفصل. هنا نقصنا جوج، يعني غتخدم جوج يعني 4 سنتيم غتخدم. هنا تتبان اكثر من 2 سنتيم، يعني 3 يعني سنتيم ديال الخياطه اللي ما محسوبش. تبقاو غاديين بهاد الطريقه هذه حتى توصلوا للاخر ديال الدوره ديال العنق. ونفس الطريقه ديال الفي ثاني غنقادوها من الجهه الثانيه. غادي حاولوا بما امكن انكم تقادوا الطريقه ديال الفي باش تجي نص باين مزيان. وبالنسبه يعني التقطيعه كاينه اللي هاد الكليانات تكون قصيره تقطعوا لها نص اقل من يعني اقل من 40 سنتيم، كاينه اللي طويله يعني خصها وتنخدموا بنفس الطريقه هكا، وتنقصوا كيما وريتكم يعني تنقصوا سنتيم ديال الخياطه. بحال هكا بنفس الطريقه تكملوا حتى لتحت. واللي باغي يعني يزيد اكثر من يعني سنتيم من الخياطه كما قلت لكم بغا يدير 4 دقات ولا 3 دقات ينقص اكثر من سنتيم ديال الخياطه. بحال هاد الطريقه غتكون هكا. نقاد لكم الطوفات باش يبان لكم الفي. بهاد الطريقه هادي تنقادو الراس من الراس هكا ديال الفي باش يبان. بحال هكا تتشي بنفس هاد الطريقه هادي وتتقاديه بحال هكا وتتخدمو عادي. المسطوق تيجي بحال هكا. خاص بالنسبه لهادي تجي مقاده، يعني الفي تجي مقاده بحال هكا كما تنشوفوا هنا، يعني الراس اللي مقطع هنا مقابل مع الراس هنا، والراس ديال هاد الطوفات هادو تيكونوا تا هما مقادين. نتمنى من الله انني نكون فدتكم في هاد الدرس هذا، واي تساؤل مرحبا، ونتمنى تكون استفادة للجميع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.